العلاقة بين النرجسية والتملك يمكن أن تكون معقدة ومتنوعة حسب الحالة الفردية، وتعتمد على عوامل مثل درجة النرجسية والتأثيرات الخارجية والثقافية والعوامل النفسية الأخرى. أولاً، التملك العاطفي. قد يظهر النرجسي سلوكا تملكيا عاطفيا، حيث يرغب في السيطرة على الشريك والحياة العاطفية بشكل عام. يمكن أن يظهر هذا السلوك في التحكم في القرارات الشخصية والإهمال العاطفي والتلاعب العاطفي. ثانياً، التملك المادي. يمكن أن يظهر النرجسي سلوكا تملكيا في العلاقات المادية، مثل الرغبة في السيطرة على الممتلكات المشتركة أو تملك الأشياء دون مشاركتها مع الشريك. ثالثا، التملك الشخصي. يمكن أن يتجلى التملك الشخصي في سلوكيات مثل الانغماس الشديد في حياة الشريك وعدم السماح له بالخصوصية والاستقلالية. من المهم فهم أن التملك في حد ذاته ليس بالضرورة سلبيا، فقد يكون للتملك جوانب إيجابية مثل الاهتمام والرعاية والحماية. ومع ذلك، عندما يتجاوز التملك الحدود الصحية ويؤثر سلبا على العلاقات والحياة الشخصية، يمكن أن يكون مشكلة تتطلب التعامل معها وفهمها بشكل أفضل.